سبحان الخالق العظيم، ما شاء الله. أي كائن حي في الحياة صغير زي كذا نونو، سبحان الله، له جمال، روح سبحان الله مختلفة. سبحان الخالق العظيم. وفي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. سبحان ما أعظمه، ما أجله، ما أكرمه. سبحان الحي القيوم، سبحان الخلاق العظيم. سبحان الله العظيم. أفكر في كلمة الخلاق وفي الخالق، مذكور الاسمين هذه في القرآن، ومعناها لما بحثت في معناها وجدت أنه الخالق يعني خلق وانتهى، لكن الخلاق هذا دلالة على استمرارية الخلق، على طول يخلق، خلق مستمر سبحان الله ومتنوع.